عروة صباح الخير. صباح النور. يلا قوم اجى موعد الدواء. لا خلص ما عاد بدي دواء، انا صرت منيح. ما بصير، هي اوامر الدكتور، كل 6 ساعات حبتين حتى لو صرت منيح. مو قلت لك رح نكسر عتبة الألم؟ هي كسرناها. يلا. شو؟ تتجوزيني؟ وال20 سنة اللي بيناتنا؟ لا تجاوبي على السؤال بسؤال. بتزوجك بشرط تاخذ دواء.